جاي ليبيا قبل؟ لا لا، ما حصلت الشرف الحق لحد الان. شيء شيء، عمرك ما عفستها بكل. ابدا، never give up. ها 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 ها، it is what it is. شوف الصورة هذه. هذه ما هو. ما هو الدولار ب9 وكيلو الموز ب15 والصغار يقروا. لا، مثك يا اخوي. مالك كيف يا اخوي؟ يا اخوي، هذه زي خميس الجمعة، المثيلة ما تنحسب زي رسمية، مثلا طيسوا في الزيتون وال vlog موجود. باه، ما علينا منها. الصورة هذه، الصورة هذه. وهذه في القرابولي هذه راهو، وبعدين حتى هذه راه زي مثل رسمية، ما تعتبرش زي يعني. الله عليك، السياحة كيف تتصنف عندك انت؟ امتى انت تقتنع بانك تكون سايح؟ خميس الجمعة عندك يعني من روزاريو للخمس تمشي لهم توقيف؟ لا لا، طيارة يا عثول. باي، تو انت معلش، تو قنعني انا الصورة هذه نبي نفهمها كيف. الصورة هي يا حليل نبي نفهمها كيف صارت. لا، ما تفهموهاش غلط، راه الصورة هذه في السعودية، راه غير انا لابس اماراتية، متلخبط في التقاليد. ورونالدو لابس هركة متلخبط في السبر. يا علينا عاد، skip يا غالي، هاي تو انا اللي بنسأل هاي. برا يا برق إيه. الاولى برق والثانية حرق والثالثة باللوز، نور بوجودك، صحة سلمك. بما انكم كملتوا الفيديو، شو رايكم نستغفروا في ال10 ثواني اللي فضلوا؟ والسلام عليكم.